اي كفو كفو والله كفو. كفو. جديدة. هذا شنو الطلق مخلي؟ يا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم من جديد بحلقة جديدة، وإن شاء الله المرة مو صيد، إن شاء الله صيد الطيور. واليوم رايحين هذا طريقنا للصيد، ويانا الأخ أبو ذنون على راسي. ايه، وهنا الأخ أهلاً عبد الله وسهلاً. الصياد. حياهم الله. فد كلمة المتابعين أبو ذنون. والله خلي يتفاعلون ويانا و like واشتراك، لان التفاعل كلش نازل، وان شاء الله نوافيكم مقاطع حلوة. الأخ عبد ان الله. شاء الله اليوم الحلقة مميزة، ان شاء الله يا تشوفون الافضل. يا الله يا الله، هاي الاجواء اخوان. اخوان لا تنسونا بال like والاشتراك دعما للقناة. هاي تقريبا هسه الساعة 6. والله يرزقنا ويرزق الجميع ان شاء الله، عسى وان نحصل الخير. هاولشن هاولشن هجوم. كفو كفو. هاي استفتاحية ان شاء الله. والنور ماهي. يلا روح جيب. سمي بسم الله. سكينة شو عندك؟ طي سكينة عندنا، طي سكينة. هاي الطيرنيه نزلت. وين نزلت؟ ها؟ ما راح تنزل. يا الله يا الله يا الله. الكاميرا وياك. لا من انا اصوره. تردني احطه. ايه صحيح والله. تصوير نفس ما طلع الباب السيارة تصير نقطة احمر. وهنا ابو ذنون جاب الصيده. عاشت ايدك عاشت ايدك والله، عاشت ايدك. كفو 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 منك كفو منك. إيه. عملية بحث عن فختي. هاي ايه كفو كفو والله كفو. كفو كفو والله كفو. وين السكينة عمو؟ هاي هاي عندي. ويا ال wire هاي راح تجي بال wire. لا لا بال wire. اوقف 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 ابوي اوقف. لا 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 ارجع ارجع. نعم كافي. على صدره. زاج. شو تقول؟ يلا منا ابوي. ايدك على الشاشة. بيها. شنو؟ بس بذيلها. ما بصير. غلا هم تعرف. إي ما تطير، بس انت ما تصيدها، شو الفايدة؟ واحد طير. ما الف درة. عندك هنا ابو صيفي. يا رب مصيفي. كفو ابو مصيفي كفو. سده سده. هاي مريضه طلعت؟ مريضة هاي. يا رماها. عم عبد الله. أبو مريضه مصيفي. والله شلون هي؟ ما ادري شلون رماها. اشوفها. اي مريضه هاي. ها؟ مريضه حقها شايبه هاي، شايبه. اي. حجية حجية. ما تقدر تطير بوي. حجية هاي. ما تقدر تطير مرة اصلا. مرة. ذنون جبنا حطب يابس. ابو السكري. شو نسوي؟ مرضى ونطلع للصيد. والله العظيم هاك شوف هاي العلاجات، شوف با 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 مريض ويطلع للصيد، بعد شلون؟ خليه يتونس. هو ان شاء الله شفاء والله. العاد. والله العظيم. اللهم شافي كل مريض بحق محمد وآل محمد. يا ابوي. يا حبيبي يا حسين. اليوم خلنا نحكي لكم حكاية. اليوم طالعين للصيد بس انغدرنا والله. يقول لك اجداده وما اجداده، كيف لك الله ماكو دراج خير من الله. وتقريبا 4 رميناها بس ما يترمي الكسريه. شنو الخلل؟ الخلل بمن؟ بالطلق، الطلق شغلته تعبانة. اكتبوا لنا بالتعليقات ياهو احسن، الجداده لو الكارخان. رحم الله والديك. يلا ابو ذنون نزل غراضنا. بسم الله. هذا وين تخليه؟ هاي يونس وين تخليه؟ هنا؟ يا الله عيني اليوم بيغسلك لين الطاولة نسيناها الحكي بيناتنا. راح نسوي بيض سلك. تعال وراي. ماكو احلى من هاي القعدة، كفيلك الله تسوى الدنيا. وحتى لو صيد ماكو هم تتونس. بطل اللبن اهم شيء. وهذا البيض. ها؟ جبت لبن وين؟ والله العظيم. بيض سلق عيني. شنو السموك؟ لبن لبون. يا حبيبي يا حسين. هذا طيرنا بقى. حط. ايه حط والله. طيب ما ادري. فين جداتك؟ ها هي شكرا. واهم شيء البصل، لازم ننظف البصل. شوف تدري حتى السكينة ناسين عبد الله. عندنا سكاكين. راح تشوي طماطه؟ بعد شو تدور انت؟ هذا حطب هذا. بس هذا البصل متروس رمل. غسله غسله. اي غسله هسه كمل وغسله. والله احنا اليوم على اساس نسوي بيض وطماطم، بس الصراحة ناسين طاوه، فاضطرينا نسوي بيض سلك. كان قاعد بالعكس مخترع عن الشمس. ليش؟ ليش ما يطلع تصوير؟ والله اخترع. هاي منطقة الخان. هسه احسن؟ اي تمام. بس هنا باردة. هنا الجو يخبل، شنو بارد؟ والله باردة، والله وتالله باردة، يعني صدق تحس بالشتاء. بارد شنو؟ وهذا الشو زين. جيب بعد طماطم بعد. والله العظيم جيب 4 6 10. شنو السالفة؟ بقينا 4 نقصص. عودة عودة كنا نحرك فيه. اخوان كم يوم ان شاء الله ونجي لهذا النهر نصبه، نجيب لنا شباك. تتوقعون بيه سمك لو لا؟ اعشبكم اياه. انا اتوقع بيه سمك. شوفوا المي ماله اخوان، هذا المي مالته. والله اتوقع بيه سمك انا. ان شاء الله نجيب شباكتنا ونصبه، نصبه فد 10 5 6 نصبات، سوينا زبرات هنا ان شاء الله ونصبه. نهر ما منصوب ابد يا اخوان، واتوقع بيه سمك كبار ان شاء الله نصبه هنا، لان هذا ماكو النهر ان شاء الله ماكو، اتوقع بيه هواي والله سمك. اخوان لا تنسونا باللايك والاشتراك دعما للقناة، وان شاء الله ما نقصر وياكم اخوان، لان القناة هالايام التفاعل مالها قليل. ما كمل الشوي والله موتونا بالقرآن. حسن قام يفرها. ولك لو باكه كان استوت. نشوف بمن نحب. هاي الليلون لا ذبه اريد. لا هو بيه الخبز. اي لا ذبه اريد اخلي عليه طماطم. والله شوف، لا بس بعدهم من البيضات ترى ما يلعب لعب، يلعب لعب البيض. شنو الاجواء؟ والله فد شيء. عوزها محمد صباح. ياهو لا قرع ملك الساحه؟ محمد صباح. محمد صباح يقول انا ما احب الصيد مال الطير، يحب بس السمك. شنو معناها هاي؟ قصاص سمك. صايود ما صايود. والله دوخنا بالقران الكريم. عاد عندك جمريه لو هشكلاوات؟ ايش شلون لا؟ وين؟ غير هاي تخبط. وروح زامل ماكو. بس وخر مني. ثقيلة. يا ما تشتغل هاي. ايه ثقيلة على المي. هاي اللوز. هنشوف البيض كمل لو لا. يا الله يا الله، ما شاء الله ما شاء الله. وان هاي ان شاء الله سفرتنا المتواضعة، والله متواضعة بس هي يعني نقدر نقول تسوى الدنيا والله العظيم، تمشي الامور. وهذا هنا قورة شاي، وان شاء الله سهمكم العافيه. ان شاء الله راح نتريق ونواصل وياكم تكمله الصيد ان شاء الله. وهنا عبد الله ما يقصر وياكم ان شاء الله بالصيد. محمد صباح عم صب لي صدمه خلينا نغسل. محمد صباح ولك تعوف هذا الريوق، انت مسودن، شمالك شمالك يا غام؟ خاب قلنا لك تعالوا ويانا وهذا الريوق زين وين لاقيها؟ اخوان، هنا بعد ما كملنا الريوق ان شاء الله وسهمكم العافيه، ان شاء الله راح نلم غراضنا وان شاء الله نتوجه للصيد ورزق على الله ان شاء الله. يلا عيني لموا الغراض. وهنا عندك گلاص شاي ابو القهوه، خليت عليه قهوه معدل. وين؟ طويني مثل ما يسمونه طويني. محمد صباح خايب الاقرع، ظل نايم، ظل ظل. يلا خلي نمر الغراض يا معودين. يلا يلا يلا. يلا ذن طبق، شفتهن؟ ضربان بحد الوجوه. لا لا، ذنيس الطبق حتى يقلب نفسه ذاك اللي بالطرف. لا طقيته بس شو ما وقع ولا وقع. هاي شنو؟ هاي من مسافة 65 متر رماها أبو مصطفى. باشر. كفو كفو والله كفو. مسافة 30 متر. شيلها شيلها بيدك. هاش ايدك. ذي شنو تدورها بقلب النخلة؟ فوق فوق. لا وسط تهرب. المجال. عشت. هاي شنو هذا؟ هاي واحدة هاي. تقدر تسوي؟ ها؟ طيب. طقيته والحسين طقيته. والله كذاب. والحسين طقيته. دائما طقاحه. والله طقيته هذا الشيء. لا لا صحيح. بس انا استعجلت. صادق صادق. استعجلت شفته مدحي قبل مدحي. هي مدمن. وعلي من مدحي انا. ما تصيد انت. اي ما تصيد انت تصيد. ترى اليوم والله وقت يا ابو ذنون. اي والله. والله. وقت. انا كنت اضرب 70 و80 اخليه صافي. اي والله العظيم. بس هسه يحتاج له. هاي للخطار. شاي ان شاء الله حلو، رادين شاي معدل ويا قهوه. لا يا هذا شنو تلعب لعب، ولو الصيد قليل اليوم، بس هي السفره اهم شيء، السفره والطلعه شيء كلش حلو. عم صباح ظل نايم هناك، خلي تفيدك النوم هناك. الاقرع ملك الساحه. اي والله شق شق. نعم. شقته شق. لا يا اخوان، شلونه؟ طوين. طين طويني شارع بزيبز. ايش تتمنى لك هسه؟ راس بصل. راس بصل وطماطه وخبز. يا الله يا كريم، واحلى شيء بالصيد هو هذا، احلى شيء حط لي بالصيد. قهوه شوي من صور هواي، صور عدد، صور عدد. شوي من هواي. شوي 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 هنا، شوي قليل كاف. لازم تحب القهوه ابو قهوه. انا احبها كلش. هاك. الطوين. يا حبيبي، ويا هاي الاجواء، هذا الهواء الطيب، ودعتك بالله العظيم واحد حتى عمره يطول. هسه انت راح منك السكر؟ انا مو سكر، شلع شلع. قيس بالله هسه ايش قد يطلع؟ هسه اذا قيسه يطلع 70، اقل من الطبيعي.